في صمت الليل ونسيم المدينة البارد كانت كل الأزقة هادئة وكل البيوت ساكنة، وكان عمر بن الخطاب رضي الله عنه يجول بهدوء يتفقد أحوال الناس ويشعر بمعاناتهم ويهتم بكل إنسان في المدينة. فجأة وصل إلى خيمة، كانت امرأة جالسة مع أطفالها الصغار، والأطفال يبكون جوعا يرفعون أعينهم باحثين عن من يراهم. سألهم عمر رضي الله عنه بصوت هادئ وجاد: لماذا تبكون أيها الأطفال؟ أجابت المرأة مترددة: إنهم جياع ولا أحد يرانا. حين سمع عمر رضي الله عنه هذا شعر بألم عميق في قلبه، فأسرع إلى بيت المال وأخذ الدقيق والتمور وكل الطعام وحمله بنفسه على ظهره. قال له الخادم: دعني أحمله، سيكون أسهل عليك. فأجابه عمر رضي الله عنه بصوت عميق: هل ستتحمل وزري يوم القيامة؟ ثم قام بطهي الطعام بنفسه وأطعم الأطفال. وعندما ارتسمت الابتسامة لأول مرة على وجوههم كانت هذه المشهد، هذه الخدمة وهذه الإنسانية هي عظمة عمر بن الخطاب رضي الله عنه. فكروا: هل نمتلك نحن مثل هذه الحساسية والمحبة تجاه من حولنا؟